اولا السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا مغامر بن نسنس. تبارك الله عليه، هذا الفيديو هذا اللي دار راه شابو، والله الا شابو الاخوان بالله. تصور السيد كان غادي ما به ما عليه، تلقى واحد مع واحد السيد في اسفي، السيد خلوي مع راسو، فهمتي؟ تبارك الله قاري واعي، وكان خدام في البنكه ومشى لاوروبا اسيا، وتبارك الله اذا به لقى في واحد الخلا بوحدو خلوي مع راسو. شوف سبحان الله، داكشي تيقول لك لا تغرنك المظاهر، فهمتي؟ يعني شوف السيد اش وقع ليه، عنده مشاكل تا وصل لهاد البلاصة هادي في اسفي بوحدو، تخلوى مع راسو، صافي بقى جالس تما تياكل تما تيشرب تما تينعس، لقى راحتو تما. السيد بن نسنس جا قاعد تيدور، تا par hasard تلاقى معاه تما. السيد تهلا فيه وبصح نعم الرجل، تهلا في هاد السيد هذا، ما خلى جاب ليه واحد الطاج عامر. المهم اي حاجة جابها ليه، الحوايج، ال portable، الماكلة اللي جات على بالكم جابها ليه تبارك الله. المهم غادي نخليكم تشوفوا هذا الفيديو هذا، الله الا تبارك الله الا عجبني في هذا الفيديو الصراحة الرجوله. وما تنساوش قبل ما نبدا الفيديو شي تعليقات محفزه، ما فيها باس، دخلتي شتي الفيديو، شي commentaire، شي partage، باش ان شاء الله نستمر معكم. يلا نخليكم مع الفيديو. ندخل عنده مسكين غادي نهضر معاه. خذ راحتك، خذ راحتك، خذ الراحة ديالك. كنشوف نقلب اخويا ما حط شي حوايج تما، انا نمشي نقلب لي شي واحد. مسكين اصاحبي، بحال هاد الناس هادو كيكونوا فيهم الجن. غنوريكم شنو راسو مسكين. شوف شوف مسكين، شوف شوف باش كياكل المطيشه والثومه. الثومه ياك، الثومه والمطيشه. شوف كيف ما صورت لكم واحد الفيديو شحال هادي مع واحد السيد مسكين مريض كيكون مسكوني من الجن. الجن كيموتوا على الثومه، كيموتوا على الثومه. هاد السيد هذا غادي يجي عنده بالليل وغادي نهضر معاه بالليل، هو غادي يفهمني مزيان وغادي نفهمو مزيان، حيت دابا ما يمكنش. مور المغرب عاد نجي عنده، مور المغرب غنريح معاه وغادي نهضر معاه، حيت دابا سبحان الله كنت كنصور وكنصور بالعاني ويعيق بيا كنصور، داكشي اللي فيه عاق بيا كنصور فر، ما عرفتش فين مشى كاع، والو، طار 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 مسكين، طار طار. شنو طار؟ والله سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. شوفوا اللباس اللي لابس، يعني وحداني جالس تما ما على بالوش العالم الخارجي. المهم ما كاينش، يعني تصور دابا السيد شي واحد الا شاف هاد السيد هذا وبهاد الحالة هذا بهاد الهندام هذا، اش بيقول؟ بيقول السيد حماق مسطي، وهنا العكس سبحان الله العظيم. المهم غادي نخليكم تشوفوا تكملوا الفيديو وتشوفوا. اجي راه فهمتيني، ولد الجواد ما تخاف ما والو، فهمتيني؟ تاخذ راحة ديالك اخويا. لا لا كون هاني، كون هاني. زائد ماشي شي. لا لا اجي مرحبا بك، غندور مع خويا، فهمتي؟ انت راك ولد الجواد، انت انا ولد الجواد، ما عندك مناش تخاف، عندك مناش تخاف، فهمتيني؟ لا باش تاخذ راحتك اخويا. لا، الله يرحم لك الوالدين، ما محتاجش. لا، لا حول ولا قوة. وخايف، خايف مسكين، الله الا خايف بالله، الله الا خايف. هادشي دابا مسكين كاع تيطلب وتصحابو مع دابا هو السيد بغا السلامة، بغا الثقة، سبحان الله العظيم. ديالك بسم الله. الله يرحم لك الوالدين يا خويا، يا حبيبي اسمح لي. صافي. انا مصح ولا مقاتل بغيت نصاوب واحد الكاميرون نصاوب فيها. شنو كتاكل هنايا؟ غير سباكيتي. كتبات هنا ياك؟ كتبات هنا. مسكين. شحال انت عايش هنايا؟ واخا نصور عادي. شحال انت عايش هنايا؟ ها؟ شحال انت عايش هنايا؟ دابا واحد 3 شهور. 3 شهور. 3 شهور. عجبك هاد البلاصة هادي؟ غير هاد البوطه وهادشي ما ارتاحيتي هاد البلاصة هادي، ارتاحيتي فيها؟ ولكن ماشي sécurité دابا، نحط انا جبت من بوطه ولا شي حاجة يدوها لي، فهمتي؟ هكاك. داكشي علاش انا وليت انا كنطيبها بحال هكا. مزيان. ولكن حتى ندير la tente ديالي ان شاء الله واخا ولكن هاد الريحة هادي خطر. خطر عليك. الله يرحم لك. كتنعس هنايا؟ فين كتنعس؟ فين السيد؟ شوف وريني البلاصة فين كتنعس. تبارك الله عليك، والله الا تبارك الله عليك، ما كتخاف من والو. حنا ولد البلاد، ماشي ولد البلاد. كترتاح في هاد البلاصة اللي كتنعس فيها. هادي. لحد الان، ولكن ان شاء الله داير باش نشري طونطا. دخل وريني، دخل. دخل. بسم الله. واش مسكين هنا كينعس هنا في هاد البلايص هادي، كتنعس هنا ما كتحلمش شي حاجة خايبة، ما لا. كتحس بالراحه. ولكن الاداء ديالك. ربما يشوف شي واحد مسؤول ولا شي حاجه. صالح دابا. يتهلا فيك وكذا، حيت الناس كيتفرجوا فيا هنايا، كيتفرجوا في المغرب كامل. انا كندير السياحة في المغرب، كندير مغامرات. انا comme نقول سيدي ولا. قاري شويه. انا كنت خدام في la banque. في البنكه؟ في البنكه؟ كنت خدام تجاري. تجاري. مشيت الامارات. كان خدام في التجاري وفا بنك، التجاري وفا بنك فاش كان خدام هذا السيد هذا، وشوف سبحان الله العظيم فين وصلت به. وقع شي مشاكل. المهم مرات ما قدرتش نزاول المهنة ديالي تمايا، صافي مشيت لكوريا موراها. كوريا؟ اه، غير انا بغيت نقول لك ونشرح لك انا اللغة ديالي بحال سيدي لا. ولا. بس تمشي. اقسم بالله الا تمشي. جات. خدام تبارك الله في البنكه. كنت في اوروبا، ولكن اوروبا مشيت لها بطريقة غير قانوني. المهم خديتي بغيت عرفتي خديتي. لا، ما خدت لا ورق لا والو، كنت ساعة وقت كورونا جات بحالاتي. تبارك الله صح. راسي ضربني اقسم بالله. تخيلوا معايا الدراري، السيد قاري ولا ما كنتيش قاري، والله الا خدمتي في البنك وخدمت في البنك التجاري وفي البنك، ومشى لاوروبا، مشى لكوريا. كوريا، اوروبا. مشى لكوريا واوروبا. وتخيل معايا مسكين، راه باش ما نقولش لكم زعما كيفاش راه الحياه، والله ما تثيق فيها. راه شوف، راه غتبقى تمشي هكا، ربي غيدير لك الطريق هكا. شوف تخيل معايا مسكين، شنو واش شنو هذاك الشيء عائلة ماشي من العائله. العائلة شوية خويا، هما في اوروبا هما كاملين. ملي توفانا الوالد يا خويا، قال لك حنا الدار ما يسكن فيها حتى شي واحد. حنا بغينا نبيعو الدلالة باش ما تخسرش البيع، حنا بغينا نبيعوها بحال. والعائلة ديالك عارفك هنايا؟ شوية سي ماني غير. العائلة عارفك عائلتك هنا؟ غير واحد الاخ ديال الوالد كيتعاون معايا مسكين، عرفني سميتو، ولكن كنقول له انا غادي ندير واحد الطون اللي احسن لك من الجنون. مسكين. لا، هو راه vrai ملي كتنعس vrai. بالنسبة لك الحبس. انا بغيت يتعاونوا معاك الناس. لا، ما كاينش اللي دابا. كاينش اللي يساعدك. ما كاينش اللي يساعدك، غتولي غا يعني هذاك خيد نعس، باش فهمتي عارف. خيد نعس. خيد واحد الناس انت ميكرو كيفاش داير. واش سبحان الله، دابا انت الاخ ديالك كنت، لا، الله يحفظك الوالد، الله يحفظك، الله يحفظك الوالد. الله يسعدك. هادشي. الاخ عاوتاني الوالدين. الله يحفظك الله. هنا جاب لي داك ال pactage اللي قلت لكم، عرفتي معمرو تبارك الله حوايج، معمرو ايتها حاجة المهم محتاجها غادي يحتاجها جابها لي. شوفوا شوفوا، ردوا البال. ريحه كاينه ديال العافيه، ريحه كاينه ديال العافيه. يوسف، فين جيت ولا ما جيتش؟ علقني، جيت ولا ما جيتش؟ والله كنت خايف حاجة وحده، انني ما نلقاكش. انا كنت خايف تكون وقعت. لا لا لا. لا. الحمد لله، انا بخير، الله. لا، ناضي ناضي. هاد المرة. ناضي ناضي. المرة. لا، ناضي. يلاه باش جيت انا. باش طيب شي بهذيك الطريقه. معلم، شكون عطاك البنت؟ داكشي بعدا زوين، كيتهلا فيك. كنجي حتى المدينه، كنجيبو. الخير. الحمد لله، بعد راه باقيين ولاد الخير. ياك؟ بقيت مع واحد السيد صاحبي. اجي نحاولوا هادشي نقصوه بجوج. باقي فعليا. ري، عرفتي شنو؟ عرفتي. والدين اخويا، راه بالرجال. ياك، كلمة الرجال. السلاوي راه السلاوي، راه ما كاين الهلا. شاش كارا. الله، انا عزيز عليا الدراري ولاد السلا، والله كيفاش سبحان الله غير العظيم، ما خيبنيش الله، والوالدين. مرحبا بكم. بلاتي بلاتي. هادشي والله نقول انا والله. لا لا. شوف سي، انا بهاد الصحة شوف شحال خدمت انايا، والله لا خاف نديرها. الله يكبر الله. الله يبارك فيك صحتك، شنو نقول لك؟ عرفتي اول حاجة غندير معاك؟ انا عيني، انا ولاد الخير كتاب، الحمد لله، هو انا كنحب. عيني. ها. ها واش دير؟ الله يرحمك، نطول. الله يحفظك. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير اللي كيتفرج فينا. والاسفي، انا كنعرف الدراري ديال الاسفي، والله يلا ماشي زعما كنصبروا ولا شي حاجه، الله يعمر هذا الناس ديال الله يعمر هذا. وهذه عاود نهضر معاهم، وهذه تحية لكاع ذاك المقدم ديال هنايا، الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير. خليوه هنا، الله يرحم. اذا لقيتو لي ما احسن ولا شي بلاصة ما احسن مزيانه، حيت انا عاد قلت انا ان شاء الله، حيت جبت لك هادشي غير باش ديبارنا، حيت انا ان شاء الله غادي نوعدك انني غادي نكريك في بلاصة وغتعيش معزز مكرم مزيانه. صافي، حنا باش جيتو واحد الظرفية ديال عندي شي اغراض خصني نحيد عليها ضروري، نحيد هذوك راس العام ان شاء الله، راس العام. انت قلتي. الله يعزك، الله يعزك، كيهمني. لا. لا، علاش فرصة؟ عرفتي، انا نقول لك القضية، الناس اللي بغات يبقاو فينا. شوف داكشي امر ديال القضيه، امر كبير بزاف. شوف التغذية، مصيبة التغذية قلتها اليوم. انت جدية هذه، انا هذه بعدا هي الاولى وهذه. عزيز اخويا ايوب، لا اله الا الله. مازال مازال خير ان شاء الله، جايب دابا. الحمد لله، ملي كيعطيك الاصدقاء الله سبحانه تكون عندك شي 23، شحال 23، 23 عام. 27. والله 23. اقسم بالله 27. سبحان الله، 23. الناس راه كيقول لك ما ديريش نعس بكري وتفيق وكذا، رياضة وما تبقاش هاز. والله الا عسكر، والله عسكري عسكري والله. زوينة ياك؟ عظامه والله. ان شاء الله حتى شي واحد ما غادي يأذيك هنا، وحتى شي واحد ما غادي يجي عندك بجهد الله سبحانه وتعالى، حتى شي واحد ما غادي يأذيك. انا بغيتك تبارك في صحتك. امين يا رب. والله الا شي واحد. ديالي انا بعدا ذاك النهار كنقول لك ياك ما وقعت له شي حاجة في هذا المكان. لا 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 تعال. فهمتي؟ انت دابا ناضي. الله يرحمه. ناضي. راضي راضي. انا تتخيل عليك دابا سعيد، غنوريك دابا. دابا ها واحد كنت كنخلي راديو. كنشوف فين غنخبيه قبل ما نمشي. لا، شفت راديو في راسك. هو. والله يتشكرك بالله. سبحان الله، شوف سبحان الله. ها هو جبت لك راديو، جبت لك بول، ها جوج باش ها في راديو. ماشي الطاقة سمتيه. الحمد لله. شدها لحظة، شوف. الله يرحمه، الله يحفظك. لا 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 بيج. والله. شوف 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 كتعمل ها باش الراديو كيخدم مزيان. عشان ندير ديك القضية ديال ديك المخزن باش تعرف كيفاش تمونطي هادشي. تبارك الله انت راه ولد الوقت، فهمتيني، قاري وعارف شنو كدير. ديك اللاقه ديال كينقص من شنو هو؟ هذيك التوم كينقص tension. ديك الشيء يا خويا. لا لا، صعيب هو التومه، ما تحطش منها وصافي. voilà. هي زوينة ولكن الانسان على حيد ليه. انا كنديرها بزاف، هي مع الصحافي هي. لا ما تكتش منها، هي راه زوينة غير جوج مرات في النهار، مرة شد هكا. غتلاحظ معايا، شوف هذه، ها هي، شوف غنشدو هذه هكا، غنخشيوها هنايا، غتلاحظ معايا غنخشيوها هنا، شد راسك باش تعمل، فهمتي؟ شي عاوتاني تما. كاين واحد الشويه اللي عندها اسبانيا، كنقول في القهوة كيقول لي questo grande pequeña. شنو؟ شنو pequeña صغيره. انا دابا الدراري مونطينا ولكن العذاب. مونطاج. كتجي هنا تخشي تهضر هاد الجي. يقول لي من العلو. لا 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 لا. انا بيخرج ناري كان. لا لا جاي دابا كاشف. واه حسن لي. لا لا، هذا صافي انا شوف. لا، واحد الصديق خلاهم. شوف دابا هادو علاش تبقى تبحث فيهم، باش تبقى تسالي، تبقى تنشرهم هنايا هكذا. هاي كاشف، حط ما تما نيش خبيها تما، هاي كاشف، هادو غتفرشهم ياك؟ الله الله يعطيك الخير، الله يزيدك الخير. امين. هاي هذه ديال القاري واعرة الضبط. ما شاء الله، ونتمنى لك يا خويا امين. يكون عندك شي ولد اللي يطلع يشبه لك، فهمتي، يعني في هاد الاعمال الخير يا خويا. الله يحفظك. الله يرحم لكم الوالدين، والبنت زعما راه جات فوق الباب. ربي سبحانه وتعالى، شو دابا انت فين وانا فين؟ انت في اسي وانا في الرباط. كيفاش الله سبحانه وتعالى دار لي الطريق ديالي انني ندوز من هنايا، وسبحان الله شوف راه ربي كبير، وحق الله الا ربي كبير. شوف دابا انا فين غادي نصرف في هذا الخير، عرفتي، شي بلاصة اخرى وهي غاده. اللهم لك الحمد. علاش لك انا شرا دايز، شوف الدنيا دايزه، سير عيش عيش كيف ما بغا الله وصافي. عرفتي شنو هي هذه؟ هذه اللي غتفرج. هذه sacochage sacochage، عرفتها. الله يرحم لكم الوالدين. هاك بلي. الله يا خويا. ما عرفتش واش كيقول الله يخليكم الوالدين. واه يا خويا، والله ما عرفتش ما كدير. سيتي بيا، ماشي انا اللي كاين معايا جوال. انا كنت كنتسنى يا ربي يخرج ليا غير واحد الفكره. ما كاين كذا، شوف. واحد الفكره، الله يرحم لكم ما عرفتش شنو جبت لك. كنت غنجيب بها هذا الشيء. الله يا خويا، الله الله. لا لا، سير. حنا دابا نجيو معقول يا ربي، انا نخال على ثلاث تمشي جبت كاس 41 وهيدي. فرحت. هادي شحال؟ 42، 43. مزيانه وخيره، انا كنت خايف من 41 تجي لاصقه، وانت باش تعرف يا خويا. زوين زوين، عجبوك؟ والله العظيم راه شي حاجة exceptionnelle. هذا تقيسرات وكرابيات وسليب. الله يرحم لكم الوالدين. انا داير بحال هكا كيجي الخير كيتصرف. انت شي انا اخر. بغيت نشوف هذه هذه. انا واحد كان جا عندي ما لاقيش ينعس، هادشي في الداخل، دخلته الجامع والله العظيم. هذه اللي غتشوف، هي العبارة ديال الله يا خويا. زعلت فيا شي دريه. عجبك شي بنت الناس، الله يجزيك شي بنت ما كرهناش. الناس، الله يجزيك. والله ما كرهنا. تبارك الله، الانسان قاري وواعي وعارف الحياة وصاحبي بخير. خاص يكون غير التفاهم، الله يرحم البنت يا خويا مظاهر خداع عبد الحق. والله العظيم. راه زعما كون جيت انا دابا كون شتي من حياتي. شحال شوف. الله يرحم الوالدين. الله يرحمه. والحمد لله كنت كنمشي شي بلايص كاع نقولوا واعرين في السنة وما عمر شي واحد. ما يهديك. شوف انت في جوادك ربي معاك، ربي حامي. يقولوا لي صافريكس، عرفت البلاصة يقولوا لها صافريكس. كان واحد lotissement كانت حداك ولا كان ما كان شي حاجة بحال واحد lotissement بني جديد حدا طابريكس، جلست على الاطلسي على المواج وهذيك الشيء بحال هذا الشيء بحال هذا. وسيدي الله يرحم لك الوالدين، السي راه كاع ما كدير انا كاع الله يرحم الوالدين. هذا كدير عليه. الرجال بالرجال اخويا، ديرها زوين اخويا، ديرها زوين، ديرها زوينة. انت انا براسي كنت كندير شي حوايج وخرجت انايا شي chanson شي حاجة غنصيفطها ان شاء الله. انا كنحشم، كنغني تبارك الله، ولكن كنحشم يعني. خرج برا انت. راني غير سميتو راه كاين صاحبي هنا اللي عادل بابيل، عرفتي هذيك اللي كندير معاه اللي خرج في دوزان، راه كان صاحبي. تبارك الله، كان صاحبي وكانوا جاو شي groupات. سي عادل. معاهم عادل. عادل بابيل الصديق ديالك حجاج، كان الصديق ديالي، كان جمعنا عمل professionnel مع واحد السيد طالياني، هو راه كيهضر ايطاليا بطلاقه. préparation votre téléphone، يعني كي préparer ليك التليفون ديالك في ال mise à jour ديالك. طودو باقي عندي انا ديك السبنيولي باش 6 سنين وباقي السبنيولي باش تحيد ليا. صافي دابا شكون يقول؟ préparation système صافي. ناضي الحمد لله. انا راه كنت réseau informatique وما كنتش انا خديت ديبلوم في réseau informatique. تبارك الله. قبل كنت نقرا في البرنوصي، قريت المطاحن، انا ما كملتش العام ديالي 2008 2007، يعني ضاع لي الدبلوم ديك الساعة. بقيت كن regretter بزاف حيت هذاك l'institut اللي كاين في البرنوصي في هذيك 2007 كيتعتبر هو الوحيد في المغرب العربي. كانوا كيجيو الناس من تونس، يجيو الناس من اليسار، يجيو الناس، يعني كان الدبلوم ديالو واحد الدبلوم كبير. انا j'ai raté، هي راه mi-public mi-privé، 7000 درهم بحال هكا. 7000 درهم تبارك الله. 7000 درهم. كاين شي 7000 درهم. لا باش non، كتخلص هذيك المدرسة. كتخلصها. كتخلصها. الدبلوم ديالها اي بلاصة كتمشي ليه تخدم، تمشي للميسار تخدم. فين ما مشيتي. فين ما مشيتي. تبارك الله، حيت diplôme international. لا كنقول الناس كيجيو من الميسار، ملي كتسمع كيجيو من الميسار الساعة سي البرنوصي. شنو دابا واش خدام باش تعطيني المال ديالك؟ ولكن واحد التيك توك لا. لا. خاص التيك توك. لا. ان شاء الله نشري نصاوب لك باش ندير التيك توك ديال كوريا ديال. ما نقرب هذاك الشيء كاع. شوف جرب كاميرا، جرب كاميرا، جرب كاميرا. الله يرحمك خويا. جرب. الله يرحمك خويا. شي قال لك كتقول لي الوالدة الله يرحمك، سي سي راه كيشرب غير فيها. الله يرحمك. لا كيشربوك والله العظيم ما يديروش معاك واحد. لا والو، الاسلام حبا الاسلام. فهمتي. ومشى لهاد البلاصة هادي، ها هو سخر ليه الله هاد السيد هذا في طريقو، جاب ليه المسائل، تهلا فيه، الله الا برافو عليك. وهنا كينتهي الفيديو ديالنا تاع الحلقة هادي. تحياتي لكم، السلام عليكم.